ازيكم يا حلوين؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة وسلامة يا رب. رسمة جديدة النهاردة، يلا هاتوا الورقة والألوان وتعالوا طبقوا معايا خطوات الرسمة. النهاردة هنرسم مع بعض جيلي فيش أو قنديل البحر بطريقة سهلة جدا. أول حاجة عملتها راس القنديل، بعد كده هبدأ أعمل الرجلين بتاعته بالشكل ده، وبعد كده الرجل التانية اهي كده، والاخر واحدة كده بالشكل ده. بعد كده هبدأ اعمل له عينين وبق وحاجات بقى، تفاصيل كده شوية عشان شكله يبان. ادي عملت له كده العينين بالشكل ده. حابة افكركم لو اول مرة تشوفوا القناة اتمنى تشتركوا فيها، وما تنسوش اللايك الحلو تحت على الفيديو، بيشجعني ويخليني دايما انزل لكم فيديوهات ورسومات سهلة جدا. ايه رأيكم في الرسمة؟ خلصت؟ ايه رأيكم؟ لو عجبتكم حطولي لايك. باي باي.